عجب دار ماني لاباس بيها عندها تاويل، يماهم والسوسة من العين دراري داروا فيهم التير. دار العجب في البلاد تيفي راهي بدات ازرب اكتيفي، ريح ما برونشي ما تصابيش، حكاية شابة بلاك تراطي. شوف شوف دار العجب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. كيفك شباب؟ يا أديب هاي شوي. هادو مشيت الدوحة قطر. ايه برج خليفة ومنه. هذا منزل اللعب رياض البراوي. رياض البراوي البرج انا ما على باليش يا اخو، مانيش فاهمك كاع يا اخو، دوك راحت البابا يفريها معاك. تحكي عربي ما شاء الله. دوك يا شيخ هاي شوي. واش كاين؟ هذا هو حبيبي يفريها معاك. روح سهل روح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفك شيخ؟ لاباس الحمد لله ونعمة. نعم خويا، جاب لي ربي غلط، السفارة غير تحتنا هنا. يا رجل وقف. هاني واقف. هالحين أنا جيت من السفارة ودلوني على هذا البيت. على هنا؟ اللاعب رياض البراوي، اللاعب الممتاز الدولي المحترف. أنا باباه. أبو. فهمت الحين، تقصد والده. اسمح لي أقدم لك نفسي. أنا مسير الدوري القطري، وبالخصوص فريق الأهلي. مرحبا بكم. نبحث عن اللاعب رياض البراوي لكي يمضي معنا العقد. واو يلعب معنا عاد خلاص، ما عندي ما يزيد يمضي معنا. يا ودي وقف وقف وقف. المصاري الدولار. كي ولات فيها مصاري سنشوفوا ما الحلو، لا طلقوا الحلو راه ليكم. حلو هذا الكلام. المصاري اشتري له سيارة، طيارة، عمارة، اللي بدك اياه. هذا يخشينا. يلا يلا ادخل ادخل ادخل، يتعدى الفوق. جوز مرحبا بك، راك في دارك. واش راكم شوية لاباس؟ والله الحمد لله. والله غير عبالك خوفتني، جبتي الخوف انا كي سمعتك تهضر لي الطيارات والدولارات وكذا، انا خفتي كريسي ونبر على ديك دخلتك، هضره خشينه هذه. لا تخاف يا شيخ، ممكن اكثر الدولارات. شوف اسيدي، تعرف اللاعب نيمار؟ Bien sûr نعرف. كان يلعب في نادي برشلونة، وانا اعوذ بالله من كلمة انا اللي جبته في نادي باريس سان جيرمان. قول والله. وابنك رياض إيه؟ من الجزائر يطير لقطر عشان يلعب في نادي الاهلي. الله الله الله، انا عرفت بلي طفل الرياض هذاك ينجح. حميد حميد عدد. يا شيخ ريح، جوز جوز اوجع عمك هنا على النظيف. جوز يا هلا، جبت لنا راقي للدار. يا ودي هذا ضيف جانا من قطر كيف راقي. اسمح لي، normalement نكون انا باباك انت وليدي. وعلاه؟ فاش علاه؟ راه ولي طبطب في الباب تحلوا الباب تدخلوا. هذا جمال chambre يا ما على باليش طلاب. بصح لا هذا خطر دخلت الدراهم. وين راهم دراهم؟ هاهم ليك. الدولار. هذا جاي يشري خوك رياض. على رياض يتباع. Bien sûr. قول لي يا استاذ شحال راح تعطينا في رياض هذا؟ اقدر اقول لك حوالي 50,000 دولار. واش ميت؟ على لقيناه هكذاك بيعود يطاي خير. يزيد لنا شوية. Bien sûr. زيد لنا شوية يا استاذ، زيد لنا شوية. هالحين خلينا نقول الضعف 100,000 دولار. واش ميت؟ علاش؟ liquider parce que يموت لك في يدك كون ما تبيعوش. مضيو. احنا قابلين c'est bon. قابلين؟ خلاص تمام؟ تمام، واش هما الشروط تاعكم؟ تتكلم هالحين مع مدرب الفريق ولا النادي اللي يلعب فيه رياض، وبعدين نتفق انا وانت الوثائق وتمضي العقد. هذيك سهلة بقى. معناها نصوتيو حلو، الحلو نصوتيوه. نصوتيو كاع الفاميليا. ما رجليوها. خلاص ما في مشكل، انا متفاهمين استاذ. مرحبا. العقد تمام؟ نعقدوها معاهم. نعم. نسينيو معاهم. تكل على ربي، نتوما يخمر فين تدخلوا في حال. شنو كتر سبارادرا، شوف جبهته فيها les empreintes يا محاين. كتر سبارادرا بك. وعلاه؟ على دولار. راهم طولوا يهضروا واش راهم يهضروا. شكون هادو؟ حكيم الراجل اللي جا عنده. ايه ويسكن هنا في الحومه هذا الراجل؟ لا لا راسي قال لي باللي يشبهوا لهذوك تاع برج الخليفة، هذو ما يكون غير اماراتي ولا سعودي. بو اماراتي ولا سعودي، او غير هنا من البرج في الجزائر. برج الجزائر. وانا وكاسي. كاسك ها كاش واحد يدير لكاسك نتايا، ها كاسك. استغفر الله. واش كاين غير الخير. لا حول ولا قوة، خليني نقعد وما كنقول لي واش كاين. اوه normalement درنا affaire. درتو affaire. علاه انت ماكش معنا؟ لا ماشي جبهتي ماشي صحيحه ونخاف عليها، تسمى en cas دخلتو في الحيط تروحوا وحدكم. ايه جاني قطري باش يشري رياض. ولا بطاطا يتباع في ال marché. لا يشري باش يلعب ال football، ان شاء الله وليدنا يولي star. شفتوه ها نهاركم تبع قبل رياض رياض، ها رياض دار حاجة مليحة في حياته. زين هذا هو باك، دار حاجة كش ما دار، خاصني يما يروح ويقبلو ويسنيو des contrats وكلش، parce que كان يروح لتم يعاود يولي، هاي كارثة. علاه واش راح يصرى؟ تسمى النهدي يربعو يديهم يقعدوا يستناو فيه حتى يجي، هاي باينة تروح بلاصتو، من بعد ما كان لا الزيوي لا والو، تولي تلعب تيبو هنا في ال couloir. ايه هكذاك باش نديرو ambiance ونلعبو كاع معاه ورا المشكل. مليحة، surtout انت مع ancien arbitre دور معاه. Je sais pas, minimum 6 heures de vol. 6 سوايع وعلى هذا رايحين المريخ. ماما واش بيك واقيلا حسبت لك قطر غير هنا بعيدة. اما لا يوصل الشريط ما يقدرش يلعب. ماني ماشي غير كي يلحق يلعب. واش من اوتيل، واش من ماكله، واش من ماساج. والله راني فرحانة برياض ما تقدروش تعرفوا كيفاش. يما على بالك بما فكرني. فيمن؟ خويا رفيق. لا يشبه كامل باباه. انت كي دير الزبايل يشبه لخوالو، وكي دير حاجة مليحة يشبه لباباه. انا نشوفو كي دير الزبايل كامل خوالو. شبيك تاكلي في روحك؟ خلاص عباكم واش راني نشوف sur YouTube. Imaginez شحال يخلصوا les joueurs. شحال؟ يخلصوا 700 مليون بدراهمنا en plus للشهر. يسمى هكذا يقدر يشري لنا دار ونروحوا منا. علاش ضاقت نفسك مني؟ يما ماشي عليك، على فاطمة. بو مزيادك فاطمة ما شافتوش كي كان رايحة، parce que كانت تضربو بقادوس من الجزائر تكسر له كايبو في قطر. صح فهموا باللي جبت la libération تاعي منه. صاي قلت له 40 خطره ونعاود له حتى يركبوا الوسواس منا ولا واش بيك؟ طلابي موافقين؟ موافقين. ضحك علينا دوك نفسخ عليه ال signal. لا الدراهم يضحكوا وليدي، هذا ما كان. قول لي يا استاذ واش هما الشروط باش ان شاء الله الطفل يسهل معكم؟ هذا هو بيت القصيد. هالحين تمضي العقد. ايه وبعدين bye bye. حميد bye bye. ما كان لا حميد لا بابا نوال، هذا انتم جبتوه دبوا راسكم معاه. هاي رياض ابنك راح يرجع مليونير. هاي الهضرة صاحبي، مليونير. حميد دراهم جايين وحنا هاربين منهم ولا واش بيك تاي؟ تفضل. على بالك سنيت. الجونطه اللي فوق راسو زغدت. شوف كي جاو يضحك، يداوبك بعدا في الرقبة طلع ما يخيطكش. يا حبيبنا بوجي branché معايا. حميد روح مع غير بالعقل. راني بالعقل، راني deuxième. صح. اسمعني انت فيك اللوشه، غنجيك من الاخر. كيفاش الجزائر فيها بترول، غاز، le goudron، les affaires، هادو ما كاع ما عجبوكش، تشقى انت من قطر حتى الجزائر على جال زوج وجايين مسخين. تحكي عربي؟ لا في انجليزي. من فضلك ممكن ترجمان؟ انا هون. تفضل. استاذ هو حاب يقول لك باللي واصل. ما كاش واش من واصل، انا maximum جبين. تهلا في روحك. صح يما. رياض كاش ما يخصوك دراهم عيط لي نبعث لك واش تحب. كيفاش حنا بعتينو يجيب بابا وانت تقولي لنا نعطوا لك دراهم؟ الله يكثر خيرك مواني. يسلمك، تهلا في روحك. اسمع بك تكسر لي الكاسكه تاعي هدايا. ما تكسرش راسك خويا. يا خو ما تنساش تكونيكتي، راني toujours Viber. نعيط لك اختي هكذا. يا رياض ما تنساش ضرب واحدة في خطر النهده. باينة. هاي تيتي bye bye. Pronto. Bye bye. شوف، عندي trois choses très importantes نوصيك عليهم. Attention, bon, numéro de compte تاعي ديتو؟ ديتو. الحاجة الاولى، les entraînements غير تكملهم، تدويشه l'hôtel، الرقاد، ما تلعبش. حاجة الزوجه، كون sérieux. حاجة ثالثه، هذاك التمهبيل تاع الدار ما تديوليش معاك اللحية. Surtout بهبل هذا. وباش تكون الامور ماشيه، قولوا ما نريد حكيم l'arbitre. لا لا، هذه ما تقولهاش. وعلاه؟ عندها حتى معنى شيخ، خلينا عن بابا. اسمع، نحي ال casque، déjà رايح موجد لهم ال casque باش يخطفوه لك. اسمعني، l'adresse تاع الجزائر تاع الدار تعرفها؟ حافظها؟ عارف اخويا حميد. Parce que انا نشم شوية في ريحه الحيطه، راني نشم راح ندخلوا في حيط. En cas لقيت روحك في تيمبوكتو ولا في كاش بلاصة ما تعرفهاش ولا كاش ما صرالك، حوس على ال consulat تاع الجزائر هكذا واعطي لهم l'adresse. يعطيك الصحة اخويا حميد. يا ربي. عقل العلام. C'est bon. هيا روح وصل خوك. هيا امشي امشي قدامي. على تربح وليدي، روح تهلا فيها، هبط خوك معك، روح روح. قال تربح خشب. وليدي. تربح حميد. كاش ما تبان كورسان نزيد نقلع معاه. روح روح روح. وشنو يدار الحيط يدخل وحده. يا سبحان الله، des fois نقول ماشي ولادي، على بالك. والله غير توحشتو، خلص سماطه. انا jamais شفت سماطه تخلي سماطه. السيد ما عندوش 12 ساعة من اللي توحشتيه. Normal، راح يخدم. ايه، راح يضرب الشابه، ها راح يلعب ال football، يجيب لنا شوية دراهم ويجي. ان شاء الله. على بالك وين راح؟ 6 سوايع vol. شكون اللي قال لك 6؟ راح القطر. انت رحتي مع القطر؟ حميد، يمك معنا في الكوزينة تقول له حتى مع القطر. ما فهمتونيش. دوك الانسان انا pour moi مادام ما déplaçاش مع رياض ما يقدرش يعرف وين راه، بالك في الجابون، بالك هو يدور في الغابه، بالك. يا ودي نعلم ليش الشوفير جده منا وصلوا للمطار، ركبوا في الطيارة، تقول لي ما راحش. عيط لك. هذا هو المشكل. الحاجة اللي حيرتني parce que اختو قالت له كي تلحق عيط لنا، ما عيطش. بصح جاب لي ربي خذا l'arrêt، parce que انا قلت له كي تلحق entraînement، douche، رقاد. عيط له. ما عنديش، 10,000 بقات لي برك. معليش، هاك عيط بالتليفون تاعي. هاي. اذا ما حكمتوش عيط الخليجي وخلى لك numéro. وصوني. اهلا رياض، ça va؟ واش راك؟ وصلتك في قطر؟ ها؟ واش الحق القطر؟ وين راه؟ وين؟ غير الخير، وين راه؟ راهو في القطار. السلام عليكم. وعليكم السلام. C'est la famille براوي؟ Exactement. محتاج رياض من فضلك. اه، رياض خويا ماهوش هنا، علاش؟ علاش؟ Je suis un huissier de justice. اه، اسمح لي، ما فهمتش، دوك نعيط لبابا. بابا بابا. Oui. هيا. انا عند بنتي، واش كاين؟ يسحقك. السلام عليكم. السلام عليكم. محتاج رياض. رياض وليدي؟ Oui. شكون من فضلك؟ Je suis un huissier de justice. بنتي، هاكي طلعيها لدارهم، يمها تحوس عليها. روحي روحي بنتي. استغفر الله، غير الخير؟ غير الخير. بعثت له convocation tribunal. اه، tribunal؟ اه. تنجم تفهم لي واش هي القضية من فضلك؟ ايه، en gros كان une banque déposé فيه plainte concernant un prêt qui n'a pas remboursé. هذا رياض، اسمه رياض، صح؟ رياض، ايه. ايه رياض، خليتها. تنجم تعطيني convocation؟ ايه، نجم نعطيك la convocation، ولكن vous devez me signer. ما كاش مشكل استاذ، ما كاش مشكل. معليش معليش، تفضل. Vous me signez, s'il vous plaît, le document. شكرا استاذ، يعطيك الصحة. صحة. مع السلامة. مع السلامة. وخطني يا رياض، ماشي كاع الضربة من جاتني. مصيبة طاحت علينا سيدي، والله ما فهمت واش ندير. نبيعو الدار، ما نخليش وليدي يدخل الحبس. وين نسكنوا؟ نسكنوا في قطر. ايه، هذاك اللي قال لك الطمع يفسد الطبع. خويا، تقول دار لي السحر يا محينك، طلع مصدرهم لي جاليه، طياره، عماره، الدولار، عشيت غير signer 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 وخرنا دار بينا طريق واحد. تسمى دوك انا ما نلعبش، راحت لي بلاصتي في الملاحة و même équipe واحدة اخرى ما تشدنيش. انت انسان bizarre، على بالك. كيف 700 مليون فوق ظهرك؟ العدالة بعثنا عليها، تقول لي واش بيك انت؟ السيد جا لهنا دار بينا طريق، راح فرع البنكات، كل الدراهم داهم وراح. انا على بليس. والحل كيفاش؟ وقيلا دخلنا في حيط. Non، هاد المرة دخلتو في الحبس. دار العجب دار ماني، لاباس بيها عندها تاويل، يماهم والسوسام العين، دراري داروا فيهم التير. دار العجب في البلاد تيفي، راهي بدات ازرب activé، ريح ما برونشي ما تصابيش، حكاية شابة بلاك تراطي.